النهاردة هنتكلم عن طريقة السواقة الصحيحة. زي ما انت شايف ادي الأول، وصلنا لل1500، نقلنا للتاني، وصلنا ل1500، جبنا التالت. زي ما انت شايف التسارع حلو جدا. الرابع على 40 نقلنا 1500. وأنا شايف إن الطريق قدامي واقف دلوقتي، فمورت العربية لأن كده كده مش محتاج عزم الموتور في حاجة. جبت الرابع ومشينا إشارة شمال، وادينا ماشيين بالرابع على غير 1500. وما تبقاش حاسس إن كده غيار قليل وهيعمل مشكلة في الموتور أو أي حاجة. أنا استهلاك البنزين عندي أقل ما يكون، اللتر بيوصل معايا ل 13 و14 كيلو، خصوصا في الطرق السريعة. لأن زي ما أنت شايف في مطب، نورت العربية لأن أنا كده كده مش محتاج الموتور. طب طريقة السواقة الغلط اللي في الغالب هي اللي بنشوفها، إنك تلاقيه على نفس الغيار وماشي بنفس الغيار كده لل 3000، وبينقل لما يوصل ل 3000 أو ل 2000 ونص. وده طبعا استهلاك ملهوش أي لازمة غير في التسارع فقط. وغير كده أغلب الطرق دلوقتي السرعة فيها 60 في مصر أو 40 في الطرق الداخلية و20 كمان. والطرق الداخلية بتبقى طرق داخلية رئيسية، مش طرق داخلية كشوارع فيها بيوت وناس. دي طبعا أقل من كده بكتير. ويا ريت تلتزم بالسرعات، لأن ده هيفرق معانا وفي أمان الناس وأمانك. رجعنا كده للرابع، مجرد ما نوصل ل 2000 RPM جبنا الخامس. وفعلا جرب الطريقة دي، هتلاقي إن استهلاك البنزين عندك بقى أقل ما يكون. البنزين معاك بقى بيقعد وقت أطول، الكيلومتر بتاعك في الاستهلاك زاد جدا. زي ما أنت شايف أنا هنا كسرعة 60 حلو جدا، الخامس على 1000 ونص حلو جدا، مش محتاج أكتر من كده. طبعا عشان النزلة اللي جاية دي، فهمور العربية والسرعة هتفضل زي ما هي ثابتة. وبالطريقة دي هتوفر بنزين في ظل الأسعار اللي إلى حد ما غالية علينا. وأهو وصلنا لحد الطلعة ومحتاجناش نزود بنزين، نحط الخامس ونمشي مثبتين سرعة مش نزود. بما إنه نزل عن الألف ونص، ودايما لو نزل على 1500 انزل للغيار اللي تحت. فأنا نزلت للرابع، طلعت فوق، وصلت لل2000، جبت الخامس على طول. فزي ما انت شايف الطريقه دي جربها، هتدعي لي بامانه. استهلاك بنزين هيفرق معاك جدا. ومستني رايكم في الكومنتات، ومع السلامه.